السلام عليكم. Dans cette vidéo راح نشوفوا سي كوا ولا حنشوفوا واش معناتها لي سبيكتر d'infrarouge. نبداو بلا spectroscopie infrarouge. La spectroscopie infrarouge c'est une technique de caractérisation نستعملوها باش نكاركتيريزيو لو ماتيريو نتاعنا synthétisé. كي نكاركتيريزيوه يعني واش حنجبدو exactement. La première chose يعاوننا السبكتروسكوبي infrarouge d'identifier le matériau. واش معناتها نيدونتيفي لو ماتيريو؟ حنعرف من واش يتكون الماتيريو نتاعنا، يعني حنعرف لا كومبوزيسيون شيميك تاع لو ماتيريو تاعنا، اسكو كاين الزنك، اسكو كاين الاكسجين، اسكو كاين هيدروجين اكسيتيرا. لا دوزيام شوز يعاوني باش نيدونتيفي لي جروب فونكسيونيل. لي جروب فونكسيونيل هما المجموعات الوظيفيه، ou bien نقدر نقول par d'autres façons يعاوني نيدونتيفي لي ليزون شيميك، الروابط الكيميائيه. هذه البوان دوك نعاود نوليها. troisièmement la spectroscopie infrarouge حيعاوني باش نديتكتي لي زامبورتي. c'est-à-dire quoi؟ انا على بالي par exemple باللي فابريكيت ان ماتيريو تاع الاكسيد دو زنك، peut-être انا نلقى لي تراس تاع الكربون كاينين، تاع الهيدروجين، تاع النيتروجين. دونك نعرف بلي لهنا لا بورتي تاع الماتيريو تاعنا اسكو هاي كاليتي او بيان موفيز كاليتي. الوغ واش ندير انايا دركا؟ تو سامبلومون نروح نيدونتيفي لي بيك دابسوربونس اكزيستون دون سي سبيكتر. الوغ نروح نرجع لو دوزيام بوين، واش معناتها لي جروب فونكسيونيل، المجموعات الوظيفيه. لو تيرم هذا ديجا فات عليكم في لي زيتيد او لوسي، سيرتو في الشيمي اورغانيك، الكيمياء العضويه، تعرفوا بيان واش معناتها مجموعه وظيفيه. نعطيكم ان اكزامبل. مجموعه وظيفيه كحوليه، جروب فونكسيونيل الكوليك، يعني انا كي نهز ان كومبوزي شيميك، مركب كيميائي، نلقى فيه الرابطه او اش، هي رابطه مميزه للكول، هي رابطه مميزه للكحول، نسميها جروب فونكسيونيل الكوليك. يعني الاو اش هذه ليزون نقدر نلقاها في السبيكتر تاعنا، مي حنايا ما استعملناش ان الكول كوم سولفون باش نبريباريو لو ماتيريو تاعنا، استعملنا الماء لو ديستيلي، دونك سي نورمال ما نلقاهش، ما نصيبوش هنا في السبيكتر تاعنا. ان اوتر اكزامبل بار اكزامبل نقدر نلقى ان جروب فونكسيونيل داسيد كاربوكسيل، حمض الكربوكسيلي، وين نلقى سي او او اش الرابطه، او بيان سي او الالديهيد اكسيتيرا. دونك راكم تروماركيو بلي راني قاعده نحكي غير على لا شيمي اورغانيك، الكيمياء العضويه. راهي تري امبورطون باسكو ني قلت لكم نقدروا نلقاو لي تراس دامبورتي في الماتيريو نتاعنا، وهذو بوسيبل اني نلقاهم، باسكو ما ننساش بلي لي بريكيرسور اللي استعملناه باش نبريباريو الماتيريو فيه النيترات، وين نلقى الازوت ان، فيه الاكسجين، فيه الهيدروجين، اي بوتيتر ثاني الكربون يجيني من لي تراس اللي ديجا كاينين في لي بريكيرسور. كملنا من الشيمي اورغانيك. حنا على بالنا بلي الماتيريو اللي بريباريناه راهو انورغانيك، ماهوش عضوي وانما ميتاليك، وين لازمت لي نلقى لي جروب فونكسيونيل ميتال اوكسجين، يعني رابطه كيميائيه ما بين الميتال والاكسجين. دونك تو سامبلومون ديما لي سبيكتر دانفراروج كاين اون مود ابسوربونس وكاين اون مود transmittance. هنا اللي في لو كا تاعنا راهو transmittance en fonction de nombre d'ondes, pardon مش longueur d'onde, de nombre d'ondes à partir de 400 cm-1 jusqu'à 4000. هذا هو الدومين اللي حيبانوا فيه لي مود دو فيبراسيون، انماط الاهتزاز. دونك لو فينومين اكزاكتومون في السبكتروسكوبي انفراروج. Le phénomène c'est que qui نبعثوا les rayonnements d'infrarouge les liaisons chimiques حيابسوربيو لا ليميير هذه، كي يابسوربيوها ما يصراليش ترانزيسيون الكترونيك في كيما في ان سيمي كوندكتور ولا في اللاطوم بحد ذاتها. هذه ليزون شيميك حيصرالها فيبراسيون ستريتشينغ، اهتزاز. كي يصرالي اهتزاز حيعطيني حتابسوربيلي لا ليميير انفراروج في سبيكتر، حتعطيني ان بون دابسوربسيون في الفريكونس هذاك. باغ اكزومبل في بارتي هذا عندنا دي بون دابسوربسيون، معناتها لهنا كاينه ليزون شيميك
absorbات لي لا lumière infrarouge باش دير vibration. La même chose لهنا راهم دي petits pics. Donc كي تعود عندي بوند large d'absorption حنسميها بوند كيما قلنا بقى. بس كي تعود عندي بوند très fin كيما هادو حنسميهم دي بيك. هادو نسميهم دي بيك d'absorption وهادو نسميهم لي بوند d'absorption. طلعتو بلي راني نحكي على l'absorption pourtant عندي transmittance. Tout simplement كاينه relation ما بين logarithmique ما بين transmittance و l'absorbance et l'inversité aussi ما بيناتهم. En tout cas هذه aussi un autre point. زيد نحكي à d'autres points aussi. اللي حنا ديما في لي سبيكتر d'infrarouge يقول لك من à partir de 1500 jusqu'à 4000 ou plus هذه لا بارتي يسميوها diagnostic region. هذه diagnostic region هذه خاصة بلا شيمي أورغانيك، يعني لهنا نقدر نلقى غير لي ليزون شيميك ولا لي جروب فونكسيونيل تاع الكربون، الهيدروجين، نيتروجين، معاهم الأكسجين etc. Mais à partir de 400 jusqu'à 1500 هذه la partie نسميوها fringe region، يعني en anglais. هذه la partie c'est difficile à identifier. parce que هذه la partie كيما نقولوا fringe print معناتها بصمة، يعني تتعلق بالنوع تاع الماتيريو في la partie هذه. يعني tout simplement هذه region، هذه la région dépend du type de composé chimique اللي في الماتيريو تاعنا. وحنا الماتيريو تاعنا سي ان اوكسيد ميتاليك، يعني في البارتي هذا راح نلقى دي ليزون شيميك ميتال خط تيري يعني رابطه اكسجين. حنا لي ميتون تاعنا على بالنا واش استعملنا في البريباراسيون. دونك كيفاش دركا نديرو ليدونتيفيكاسيون. دونك حندير ان اوتر فيديو pour faire comment identifier ou là pour connaître comment identifier les pics d'absorbance ou la d'absorption et en même temps les bandes d'absorption. لازم تنا نستعملوا دي طابلو كاينين في الليتيراتور نكومباريو لي فريكونس ولا لي نومبر دوند تاع شاك موليكيل ولا بعباره اخرى رابطه كيميائيه لليزون شيميك او بعباره اخرى لي جروب فونكسيونيل. دونك قبل ما نغلق الفيديو هذا حابه نقول لكم بلي لي غروبمون كي نقول لي جروب فونكسيونيل اللي هما المجموعات الوظيفيه راني وكاني قلت لي ليزون شيميك وكاني aussi قلت لي مود دو فيبراسيون دي ليزون شيميك. باسكو انا كي يعود عندي جروب فونكسيونيل معناتها كاين في السبيكتر معناتها كاين مود دو فيبراسيون، او بعباره اخرى مادام عندي بوند دابسوربسيون ولا بيك دابسوربسيون معناتها عندي نمط اهتزاز، يعني صرا امتصاص، عندي مود دو فيبراسيون تاع شكون تاع ان ليزون شيميك ولا نقول تاع ان جروب فونكسيونيل. دونك هذه لي تيرم نستعملوهم باش نكسبليكيو لي سبيكتر تاعنا. نحبوا نقولوا لي مود دو فيبراسيون دي الموليكيل تاع جزيء، ولا نقولوا لي مود دو فيبراسيون دي ليزون شيميك، ولا نقولوا لي مود دو فيبراسيون دي جروب فونكسيونيل. J'espère يكون الفيديو هذا très clair pour vous parce que راني حكيت directement استعملت tous les langues. هذا مهم باش تفهموا بيان واش معناتها لي سبيكتر d'infrarouge. دونك لا فيديو اللي بعد هذا راح ندير ليدونتيفيكاسيون. السلام عليكم.